السلام عليكم يا جماعة. عم يسألني شحال بكلفني فطور كيما هاك. هلا بالنسبة للفطور فيني احط فيه انا جبنة، تمام، ولبنة، بيختار الزبون على حسب ذوقه، نعناع، زعتر، حارة، حبة سودا، تمام. فيني احط بالفطور كمان المكدوس، الزيتون مخلل، مخلل مشكل على حسب طلب الزبون، تمام، مخلل خيار، مخلل لفت. فيني احط كمان مربى الورد، مربى المشمش، حتى فيني احط مربى الكرز بالفطور، حسب شو بيختار الزبون، تمام يا جماعة. فانا رح استنى الفكرة، وكمان طبعا كمان بنحط زيت وزعتر، تمام. وفينا نحط كمان اللبنة الشامية بالزعتر هديك، وفينا نحط اللبن السوري كمان بالفطور، بيمشي الحال كمان اذا حدا طلبه، ما مشكلة. بس المهم التفاعل، اذا لقيت عليه تفاعل انا حتى فيني احط لكم الحلاوة الشامية كمان بالفطور، تمام. يعني بعمل لك 5 او 6 علب او 7 علب هيك صغار، بعبي لك اياهم فطور لشخص او شخص.